راكم تشريوها. الوغ بيبي غنحتاجو ليه لا ميم شوز بيجامه. نحاول نشوف البيجامه الصغيره اللي عندي لان مشيت كنقلب مهم. الوغ صافي لا ميم شوز بيجامه بحال هكا من الاحسن، و البودي ديال داخل كل حاجه منها 4 المرات، 4 ديال لي بودي في 4 البيجامه. حتى انا كندير البودي بحال هكا كنطويه وكنحطو في وسط البيجامه. لا وكندير ليه بحال هكا، كنستفهم هكا باش كيبانوا ليا. ملي كنجي كنهز الحاجه مني كنحلها كنلقى فيها البودي. الوغ 4 البيجامات مع لي بودي ديالهم. حاولوا انكم تاخذوا البيجامات اللي كيتحلوا القدام، كيجيوكم بلو فاسيل لا ليكم لا للبيبي باش ما تبقاوش تحركوا فيه، سورتو الا كان ناعس ولا باش تبدلوا لاكوش. كنحتاجوا البنات تقيشرات. اون سي جامي ديتو بيجامات غير سريولات ودي بودي، لان الوليدات الصغار نمره 50 56 سورتو 50 كيكونوا فيها بزاف لي بودي مع السراول. تقيشرات لي بوني البنات كيكونوا معاهم واحد ليغون غير بحال هكا كيتخشاو. انا ما بقاوش عندي مشاو اللي عطيتو اللي دونك لي بوني مع ليغون ديالهم ديو 2 حتى 3 تقاشر 4 ديو كل حاجه مع ديالها. فيطات صغار باش منين تبغيو تردعوا تمسحوا ولا تمسحوا البيبي ولا تحطوهم هكا على البيبي قبل ما تحطوا راسو. من بعد كنحتاجوا الفوطه للدوش ديال البيبي. في لوبيتال كيعطيوكم البنات هنا، حنا درنا اون جينيرال نحاولوا نديو كلشي اون تروس بور بيبي. كيعطيوها لكم في لا ميتويال واما غتوجدوها لراسكم سي با ان بروبليم. شنو كنديروا فيها؟ لوسيون لافونت كنغسلوا بها الشعر واللحم ديال البيبي. ان لي باش كندهنوا من بعد. اون كريم pour les fesses du bébé. les lingettes. لي كوش نمره 1. هاد نمره 3 غير ديال دابا. انا لي نمره 1 في لي كوش. البنات اللي غيولدوا هنايا انا كنهضر على بلجيكا سورتو بروكسل. لا ميتويال كتعطيكم وحده بحال هذه ما فيهاش لي كوش، فيها غير لا غام كلها ديال شي حاجه ديال الدراري الصغار. و في لوبيتال كيعطيوكم لي لانجيت ان باكي دو كوش، كيعطيوكم ترمومتر وكيعطيوكم سيروم فيزيولوجيك وكيعطيوكم واحد لي كوطون ديال باش تحطوهم على لو سان ديالكم مورا الرضاعه، وكيعطيوكم حتى لا كريم باش دهنوا لو سان ديالكم الا كان عندكم الحريق ولا كيدير لكم مع الرضاعه اول مره كيكون شويه ديفيسيل. هادو هما الحوايج اللي كنستعملوا. اخر حاجه كنستعملوا للبيبي وهي ملي غنبغيو نخرجوه. البنات حاولوا ان اللبسه الاولى ديال البيبي تكون شي حاجه براتيك وشي حاجه اللي غادي تلبسوها مره وغادي ملي غتحيدوها غتخليوها عندكم ان سوفونير باش البيبي ديالكم ملي يكبر يشوفها. نبغيو نخرجوا البيبي من لوبيتال غنحتاجوا الماكسي كوزي وغادي نحتاجوا هذا. من الاحسن تكون شي حاجه بحال هكا باش كيتخشى فيها البيبي. البنات هذه كتحل بالسنسله هكا كتحل كلها. كنحطوا فيها البيبي كنسدوا هذا كنسدوه كيبقى البيبي بيان وشو على الانتيريور. هذا راه كيتحل الا بغيتو وكيطلع يتغطى به البيبي على القياس اللي نتوما بغيتو. فوالا هادشي اللي كاين. غادي ندوزو دابا نوريكم الشنطه مقادين فيها الحوايج ومستفين فيها. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ا tout de suite. فوالا البنات الوغ انا درت شنطه وحده ودرت فيها كلشي، جهه ديالي وجهه للبيبي. كيفاش استفت الحوايج هما بحال هكا. نتوما يكون عندكم 4 البيجامات كديروهم بحال هكا. كل بيجامه اون فوا كتجبدوها كتلقاو فيها كلشي كما وريتكم قبيله. الفوطات ديالي بجوج درت وحده فوحده، البينوار، لا تروس ديالي ديال الحمام والسيشوار ديالي مع لابوس. الجهه الثانيه اللي درت للبيبي فوالا
نفس الشيء هذاك الحاجه باش غادي يخرج كوفرتور باش غادي يخرج من لوبيتال. لي بيجاما ديالو فيهم نفس الشيء كلشي لداخل كوم سا سي بلو براتيك. فوالا هكا مع هذا بلي فوا كنجبد حاجه بلا ما نبقى نقلب فين هادي وفين هادي. لا تروس اللي فيها كلشي، لي بتيت سيرفييت تقيشرات مع هادو لي بوني و لي غون اللي غيكونوا اكوتي اللي ما بقاوش عندي، و الفوطه باش تمسحوا لي منين يكون في الدوش. فوالا كوم سا غادي ما تعذبوش جوج شهورات، وسورتو المراه ملي كتكون في الشهور الاخرين ديالها ما خصهاش تدخل و يقدر يجيك الوجع على غفله عاد بدا يقلب هادي قلب هادي. شنطه وحده غادي نجرها ونهزها، حاولوا باش تكون الشنطه من جوج درويض كومسا تهناو تجروها حداكم. اي فوالا كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. الا عجبكم ما تنساوش ديروا لايك البنات وتشاركوا في القناه ديالي الا باقي ما مشاركينش باش يوصلكم كل جديد. شكرا، ابيانتو.